ضربني وبكى وسبقني وشكا. الصاحب اللي غتهول عليه في هذا الوقت هو دراعك، هو اخوك. اما الصاحب باش توري صاحبتك هاي هضرات. وانا نقول لك هذه خطه من كاع الصيحة. اكثر فاس هنايا اللي كنشوفهم انا كيهضر صاحبه كيوري صاحبته كيديها له. علاش اصاحبي؟ علاش كتدي ليه صاحبتك؟ دابا ملي تشوف واحد الفيديو واحد في فيسبوك دا ليه صاحبته هضروا. شوف اصاحبي، عيش راجل، ما تعيش شماته، ما تطيحش براسك، تمشي كلبه وتجي كلبه، تلعب السلسلة صاحبي. راه هادشي اللي كنقول لك، ما تبقاش لي تابع زعما صاحبي راه تبغيني، كاينش اللي تبغيك من غير باك وامك وخوتك. واش هادي راه حقه، راه تتموت عليا، راه تاكل الكارطون عليا، تاكل عليك الباكور. واش مع راسك شوية، ما تبقاش غير ميت، ورجل راسك، رجل نفسك. فيها واحد الصرامه كبيرة. هادشي اللي تنشوف انا، ما الصاحب راه ما كاين شي. غيب حتى الان بناءات هجومية. صاحبك هو المعلم، تهلا في راسك، تهلا في السلسلة وغتكون راجل. الا مشات لك السلسلة ما يبغيوكش، باش نجي نقولها لك. اي وحده الا ما كانتش عندك السلسلة راك والو، c'est dommage. راه ما بقاش زعما بلا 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 بلا، ما راش عندك، ما بقاش زعما حق، راه عندك ها وصاحبي. التحكيم مهم جدا في.